سالو مي زيليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نكمل لكم لا سيكونس 5 كامله. صافي ان شاء الله باش في الفيديو الجاي نبداو في لا سيكونس 6، ندخلوا لا لتر اوفرت، يعني كاين اللي بداها كاين اللي مازال معطلين. دونك انا جمعت لكم كاع لي زاكتيفيتي هنا دي اورال، وعندنا ليكري. غادي نتعلموا كيفاش نكتبوا لا لتر دانفيتاسيون. يعني في هذا الفيديو هذا غادي تتعلموا كيفاش تكتبوا لا لتر دانفيتاسيون. يعني كاينين حنا عندنا لي جوج ديال لي سوجي غنشوفوهم اليوم، وكيفاش تكتبوا لا كارت دانفيتاسيون يعني في حاله ما طلبها منكم الاستاذ. وصافي ندخلوا لا سيكونس 6 باش اون فوا نساليها نبدا نخدم معكم الامتحانات اللي غيكونوا يعني ورا العطله، والامتحانات المحليه. يعني انا وجدت لكم ديجا خدمت في البيسي، وجدت لكم بزاف الامتحانات محليه، بغيت نسالي على سيكونس 6 صافي باش نبدا معكم مراجعه ديال الدروس اللي غديروا في الامتحان، وعاوتاني المراجعه ديال المحلي غنرجعوا الدروس من الاول ديال العام. يعني الدوره كامله خصنا نعاودوا نرجعوا لكل شيء، وخصنا الخدمه يعني نحاولوا نزربوا، حيت يعني شهرين ما غاداش تقد باش نديروا هذا الشيء كامل. دونك هنا شوفوا معايا لو تيتر ديال هاد لاكتيفيتي هادي: امبلويي اون جيستويل اي اون انطوناسيون convenable. gestuelle يعني جيست الحركات، intonation يعني النبرة ديال الصوت، convenable pour montrer l'intérêt d'un comportement écologique، باش نبينوا واحد يعني واحد السلوك بيئي. يعني هاد السلوك بيئي باش نبينوا انا في هاد لاكتيفيتي اورال غير بالجيست يعني بالحركات، وبلانتوناسيون يعني بالصوت وكيفاش تهضر، يعني ردة الفعل، لانتوناسيون اتسيتيرا. دونك دابا شوفوا معايا السوجي شنو مطلوب عندنا هنا. قال لك vous allez jouer des rôles، يعني مطلوب منكم انكم تنوضوا القسم، تفنوا القسم وتلعبوا واحد الادوار en vous appuyant sur des documents et sur des situations tirées de la vie quotidienne. وعلاش تعتمدوا؟ شنو غتلعبوا في هذا القسم؟ شنو غتلعبوا في القسم؟ شنو هما الادوار اللي غتلعبوهم؟ قال لك تاخذوا يعني vous appuyant تعتمدوا على واحد لي سيتياسيون تيغي، يعني وضعيات ماخوذه من الحياه اليوميه دو لا في كوتيديان. يعني غادي تنوض تهضر على شي حاجه انتم تشوفوني باش بلا ما نحرق لكم دابا الموضوع. نشوفوا هادشي اللي عندنا دابا، ومن بعد ندوزو لهاد السوجي هذا ونعطيكم التخراج ديالو. المهم اول سؤال يسولكم استاذ يقول لك كو ريبريزونت ليلوستراسيون، اش كتقدم لنا هاد التصويره؟ دونك هاد التصويره اللي هنا قدامكم شنو هي؟ دونك هذه اون اتيكيت انرجي. ملي كتشري شي حاجه كتكون عندنا واحد التيكي. هذه راه غير التيكي ديال مثلا ملصقه في شي ماكينه الصابون شي حاجه، هذه التيكي اللي غنقراو عليها، يعني هي التيكي ماشي لاباري كامله. كيلي لو تيتر دو تيكست، حنا نمشيو خطوه بخطوه واحد نخرج لكم شنو مطلوب في السوجي. نعطيكم الحوار اللي عتنوضوا تقولوه في القسم، يعني تلعبوا عنده علاقه بالحياه اليوميه. دونك العنوان ديالنا هو ليتيكيت انرجيتيك. ليتيكيت انرجيتيك والانرجي كلمه هي طاقه. هنا دابا نشوفوا التكست ديالنا. دونك نشوفوا التكست ونشوفوا هنايا عندنا ديالوج، عندنا واحد الحوار ما بين يعني واحد خدام في واحد المغازان وما بين واحد كليونت. نشوفوا الحوار اللي يدور بيناتهم. دون ان مغازان ديليكتروميناجير، يعني داك اللي كيبيعوا الادوات الكهربائيه، une cliente veut comprendre la signification des lettres de l'alphabet sur l'étiquette énergie d'un lave-linge. ماكينه الصابون، وبغات تعرف هادوك لي زالفابي. شوفوا هاد ليتيكيت يعني فيها هادوك هاد التصويره اللي عندنا فيها واحد الحروف ا بي سي، يعني عندنا ا وعندنا بلس، عندنا دو بلس، عندنا ا موان، عندنا بي سي. يعني هي بغات تعرف شنو المعنى ديالهم. دونك هنا لا دام شوفوا الديالوج شنو قال. دونك هنا لا دام عندنا يبدا الديالوج دابا. قالت له مسيو pouvez-vous m'expliquer l'utilité des lettres en couleur sur l'étiquette؟ واش تقدر تشرح لي زعما شنو الدور والاهميه والمنفعه ديال هذوك الحروف اللي في ليتيكيت؟ شنو قال ليها لاجون كوميرسيال؟ وي مدام افيك بليزير. Ce sont des classes، وبدا كيشرح ليها ce sont les classes énergétiques. Ils vont de A. دونك هنا عندنا بلس يعني بلس يعني 3. هذه عندها واحد المعنى، راه قال ليها فيغ لو بلو افيكاس، يعني ادي روج لو موان افيكاس. يعني كيشرح ليها هذيك الرموز شنو اللي هذه في المنفعه، مو افيكاس بلو افيكاس. المهم كيشرح ليها pour les réfrigérateurs à absorption l'échelle va de A بلس. يعني دابا كيشرح ليها هذوك الرموز ادي لا كلاس افير، يعني هادشي كله عنده علاقه يعني بكيفاش انت خصك تحافظ على البيئه بالنسبه لهاد المواد اللي هما كيخدموا بالضوء، وكيفاش
تستعملهم باش تنقص من هادي. المهم هادشي راه ضروري في داك ليتيكيت، ما كاينش اللي اصلا كنشريو الحاجه وما عمرنا ما شفنا فيها. ايطون لا ميور اي لا كلاس دي روج لا بير. شنو قالت له لا دام؟ ميرسي مسيو بور سي précieuses informations. هاد المعلومات الثمينه j'en tiendrai certainement compte. يعني ناخذهم بعين الاعتبار pour lutter contre le réchauffement climatique، باش نحارب ضد الاحتباس الحراري. يعني ملي كيعطيك واحد الرموز لاستعملتي كثر، هنا ما كتستعملش الطاقه كثر، هنا كتحافظ على هادي. يعني هما كيعطيوك هاد الشيء خصنا نستعملوه حنا في الماشين نورمالمون. دونك هنايا غادي نشوفوا هاد لو طابلو هذا قال لك لي بيرسوناج. شكون هما لي بيرسوناج اللي عندنا في هاد لو ديالوج؟ دونك عندنا ان اجون كوميرسيال اي اون كليونت، واحد كليونت. نشوفوا دابا لو ليو فين دارت هاد الاحداث هادي، دون ان ماغازان ديليكتروميناجير، في واحد الماغازان ديال اللي كتبيع هادشي الكتروميناجير. لا ناتور دو ليماج، هاد ليماج اللي عندنا شنو هي اصلا؟ ايتيكيت قلناها في الاول، انرجي كتكون ملصقه في لي ماشي اللي كيتشراو. سون يوتيليتي، يعني شنو هو المنفعه ديال هاد ليتيكيت؟ كتبين لينا قالك مونطري لي كلاس انرجيتيك، كتبين لينا لي كلاس انرجيتيك. دونك الخانه الاخرى قال لك شنو هما لي ديفيرونت كلاس اللي عندنا. هاد لي ديفيرونت هما اللي عندنا في الديالوج، انا ما كتبتهمش كاملين، راه كان كيقول لها ا بلس دي روج اتسيتيرا. هادوك هما لي كلاس غتكتبوهم، يعطيكم اكزامبل واحد. هنا نشوفوا لا كيسيون قال لك جانديك لاباراي او الي كولي ليتيكيت. يعني شنو هي لاباراي اللي اصلا هي ملصقين فيها؟ دونك لاباراي ان لاف لانج، يعني اللي كتدير الحوايج ما كاين الصابون. La question 3, je précise نحدد si cet appareil هاد l'appareil هادي répond aux normes écologiques. دونك لا ريبونس وي انك تحترم هاد لي نورم ديال ليكولوجي من خلال هاد التيكي اللي شفنا. دونك هنا لا كيسيون 4 جيكسبليك، غنشرح قال لك كومون سيت اتيكيت، كيفاش هاد ليتيكيت هادي بو لوتي تقدر تحارب لينا كونتر لو ريشوفمون كليماتيك، تحارب ضد الاحتباس الحراري. كيفاش هادي؟ اننا غادي نقلصوا، يعني ما نستعملوش هذيك لا كونسوماسيون بزاف، يعني خصنا نحترموا لا كونسوماسيون ولا هذيك لا ريدكسيون من لا كونسوماسيون. لا ريبونس اون بو لوتي كونتر لو ريشوفمون كليماتيك، نقدروا يعني نحاربوا ضد الريشوفمون كليماتيك سي اون ريسبكت، يعني اذا احترمنا لا كونسوماسيون دينيرجي، يعني الاستهلاك ديال الطاقه. دونك شوفوا دابا لا كيسيون 5 قال لك جو بريبار افيك مي كاماراد، نصايب انا والاصدقاء ديالي، اي جيماجين ونتخيل اشاك فوا دي زينونسي جمل اللي نقدر نقولهم برونونسي دون لي سيتوياسيون ديكريت سي دوسو. عندنا واحد لي سيتوياسيون هذا لتحت، قال عطاونا واحد الوضعيات، قال لك انا نتخيل انا والاصدقاء ديالي ونديروا من خلالهم جمل، يعني بحال ديالوج. دونك نشرحوا هاد لي سيتوياسيون اللي عطاونا ونختاروا وحده نعطيو عليها ديالوج. قال لك هنا سيتوياسيون vous invitez 3 amis par téléphone à votre anniversaire، تعرض على اصدقائك لانيفرسير. l'un accepte، واحد غيوافق. بي l'autre n'est pas sûr، ما متاكدش. و سي التروازيام غادي يرفض. نشوفوا لا سيتوياسيون الثانيه. قال لك دون لا بيبليوتيك دي كوليج، في المكتبه ديال الكوليج، لا بيبليوتيكير vous aide à choisir un livre، هذيك اللي في المكتبه كتعاونك تختار ليفر. elle vous propose plusieurs titres، تقترح عليك بزاف د العناوين، هادشي زعما ديروا على شكل حوار. بي ولا vous donnez votre avis. بي les deux vous plaisent، يعني عجبوك بجوج. vous n'aimez aucun des deux، ما عجبك حتى حاجه من داك الليفر اللي عطاتك، اللي اختارينا الثانيه. نشوفوا هاد لا سيتوياسيون 3. قالك vous avez acheté un produit، شريتي شي منتوج يعني تليفون ولا شي حاجه. لو conseiller clientèle vous demande par téléphone، يعني اللي خدام تما غادي يعيط لك في التليفون سي ويسولك واش كنتي ساتيسفي، يعني عجبك هاد التليفون، يعني راضي. choisissez parmi les propositions suivantes. اما غتقول له وي vous êtes bien satisfait، انك مرتاح وفرحان وعجبك هذا البرودوي هذا. ولا بي مثلا غتجاوب وتقول له نو vous n'avez pas aimé le produit. ولا سي le produit n'est pas mauvais، ما زوينش زعما ما خايبش، وانما ولكن كنتي كتفضل بريفيري اشوتي اون اوتر شوز، شي حاجه اخرى. دونك نختاروا هاد لا سيتوياسيون هادي ونعطيكم اكزامبل. دونك نشوفوا هنايا ليكزامبل اللي نعطيكم ديال الديالوج اللي اختارينا. هنا عندنا لاجون يعني كيهضر مع السيده، قال لها الو بونجور، هضر مع الراجل يعني قالوا مسيو جيسبر que vous vous portez bien، كنتمنى تكون مزيان. سي لاجون كوميرسيال سامسونج افيك فو، يعني معك لاجون ديال سامسونج. دونك هنا هضر معاه، حنا اختارينا السي
والديالوج اللي يدور بيناتهم يسولوا على التليفون واش عجبو. نشوف الراجل انه يكون عجبو. لو كليون شنو قال له هنا؟ بونجور وي جو مو رابيل بيان دو فو، يعني قال له تذكرتك. جو مو رابيل بيان de vous. Donc هنا l'agent يسولو قال له monsieur on vous appelle كنعيطوا ليك pour vous demander si vous êtes satisfait سولوك ليك satisfait راضي de téléphone que vous avez acheté chez nous، من التليفون اللي شريتي من عندنا. يعني كيسول واش عجبو التليفون ولا ما عجبوش. دونك هنايا لو كليون اختارين انه يكون انه ساتيسفي، ما يقولش شي حاجه خايبه على التليفون، حيت ما عطاونا دي بروبوزيسيون اقتراحات، اما عجبك التليفون اما لا اما متردد على حسب. دونك نشوفوا هنايا لو كليون شنو قال؟ وي لو تليفون سي سوبر il est léger économique en batterie tactile. يعني كيعطي دابا الميزات اللي فيه élégant aner et en plus de ça il a une grande capacité de stockage، وعنده واحد capacité ديال stockage يعني كيشد يعني الستوكاج ميرسي. دونك هنا يعني صافي عبر له على انه راه ساتيسفي وعجبو هاد التليفون اللي خدم. دونك هذه بالنسبه لهاد لاكتيفيتي ساليناها. ندوزو دابا لدرس اخر، هذه اكتيفيتي اورال 2 شفنا الاولى. دابا نشوفوا الصفحه الاخرى. هنا قال لك بريباري ان كيستيونير ادريسي كيستيونير. غنصايبو دابا قال لك كيستيونير، يعني غنصايبو كيستيونير يعني مجموعه ديال الاسئله كنطرحوها على شي شخص. هذيك الاسئله اللي كنطرحوها على شي شخص سميتها كيستيونير ادريسي على لانترفونون، نعطيوها لانترفونون دو لا جورني ديبا، نهار الديبا المناقشه يجي داك لانترفونون هذاك الشخص اللي عرضنا عليه اللي كنعرضوا عليه ديما في لا ليتر يجي، وحنا غنكونوا ديجا موجدين له واحد المجموعه ديال الاسئله. يعني هنا غنقراو النص ونشوفوا هاد لي زيكزامبل اللي عندنا، ومن بعد غنعطيو حنا اكزامبل من عندنا مجموعه الاسئله. هنا لو تيتر هذا هو العنوان، السطر الاول العنوان والسطر الثاني سو تيتر. الاول لو تيتر والثاني سو تيتر، يعني بحال داك اولا كبيره ثانيا تبقاو هذاك اولا كبيره ومن بعد اولا صغيره وداك الشيء. هنا اونتروتيان افيك جون جوزيل، هذا هو الشخص اللي غنديرو معاه لونتروتيان. لونتروتيان يعني داك اللقاء صحفي ولا حوار صحفي كتبقى تسول وتجاوب، يعني اونتروتيان. كليماتولوج سبيسياليست هو خدمته كليماتولوج، يعني عالم المناخ سبيسياليست دو ريشوفمون كليماتيك في الاحتباس الحراري. كومبروندر لو شونجمون كليماتيك بور ميو اجير. هاد السطر الثاني هذا سو تيتر كومبروندر لو شونجمون كليماتيك بور ميو اجير. بعد مره كيكون في شي افيش هذا يقدر يكون هو سلوغون، هو الشعار. يعني كومبروندر لو شونجمون كليماتيك تفهم شنو هو هاد التغيرات المناخيه، بور ميو اجير باش تعرف دير واحد ردة الفعل مزيان. دونك نشوفوا دابا لي كيسيون اللي وجدوا. Pouvez-vous nous rappeler d'abord ce que sont les gaz à effet de serre et quel est leur impact sur le climat؟ السؤال اللي سولو قال له pouvez-vous nous rappeler d'abord، قال له اول حاجه ممكن بعدا تذكرنا شنو هما لي غاز ا افي سير، شنو هما الغازات المسببه احتباس حراري، اي كيل لي لور امباكت، شنو هما التاثيرات ديالهم على المناخ سور لو كليما. دونك هذا هو السؤال اللي سولو هاد جون جوزيل ياك، اي جاوب هو دابا. هنا كيعطي الجواب ديالو بيان سور على هادشي. لي رayonnements du soleil se réfléchissent sur la surface de la terre et sont en partie piégés comme dans une etc. par des composants qui les maintiennent dans les basses couches de l'atmosphère. Les basses couches de l'atmosphère. Il en découle un phénomène qui a reçu une certitude scientifique: le climat se réchauffe. Donc هنا كيشرح الاساسي هو حنا نطرحوا حنا اللي دابا في لاكتيفيتي حنا نطرحوا مجموعه ديال لي كيسيون. واحد الكليماتولوج العالم المناخ يكون عندهم علاقه بالاحتباس الحراري. السؤال الثاني قال له كيل لو ليان اونتر برودكسيون دينيرجي، شنو هي العلاقه ما بين برودكسيون انتاج ديال الطاقه اي غاز ا افي سير، يعني شنو هي العلاقه ما بين كيل لو ليان اونتر. يعني نتوما كيف ما كتشوفوا كاع الاسئله اللي كيسولوهم عالم المناخ عنده علاقه باش بالدومين ديالو بالخدمه ديالو فيهم. دونك هنا شنو قال له كون نو بغيلون، شنو هي العلاقه؟ قال له هنايا كوم اللي كنحرقوا البترول دو غاز ناتوريل دو كاربون نو برودويزون دي غاز ا افي سير. يعني قالوا شنو هي العلاقه ما بين الانتاج ديال الطاقه والاحتباس الحراري؟ قالوا يعني ملي كنبداو نحرقوا البترول وكنحرقوا الغاز والكربون وهذه يعني الفحم. هنا السؤال قال له on imaginons qu'on atteigne l'objectif de stabiliser les émissions, le climat va-t-il changer encore؟ يعني ان ايماجين قالوا نتخيلوا اننا
اتين يعني هاد نوصلوا لوبجيكتيف الهدف. شنو جاوبوا هو؟ قال له وي كار il existe un phénomène inerte. دونك هنا الاساسي اللي خصكم تعرفوا ان الاستاذ يطلب منكم ديروا مجموعه ديال لي كيستيونير، غتصايبوا واحد الاسئله اللي ممكن طرحوها حنا العالم مناخ. يجي شنو هما الاسئله اللي غنقولوا له في الدومين ديالو. هذا نعطيكم نموذج. هنا اخر سؤال قال له quels seront les impacts concrets du changement climatique، يعني شنو هما لي زامباكت التاثيرات الواضحه ديال هاد الشونجمون كليماتيك. هنا قال له en général le niveau des mers devrait monter de 30 à 40 cm d'ici à la fin du siècle. هنا قال له البحر غادي يرتفع ما بين 30 و 40 سنتيمتر. هنا هذه اللي درت لكم عليها اطار، هذه لا سورس. ديما اخر حاجه انك تشوفوا دبليو يعني من اخوذه هذه، يعني هاد لا سورس من الانترنت. اذا نشوفوا دابا لي كيستيون. قال لك شنو هي لا سورس دي دوكيمون، يعني شنو هو مصدر ديال هاد الدوكيمون هذا. اون سورس دانترنت، يعني ما تكتبش دبليو لا سورس دانترنت. شنو هو لو جونر ديال هاد الدوكيمون اللي قرينا؟ هذا اون انترفيو، يعني اونتروتيان ولا انترفيو. يعني انترفيو يعني اونتروتيان كنسولو شي واحد. لو نون دو لانفيتي، شكون هو لو نون دو لانفيتي؟ جون جوزيل. لا بروفيسيون دو لانفيتي، شنو هي الخدمه ديالو؟ كليماتولوج، يعني هو عالم المناخ. لو تيم، شنو هو لو تيم اللي كان كيهضر عليه في هذا الشيء في هذه الاسئله؟ كنا كنهضروا على لو ريشوفمون كليماتيك. هنا دابا نشوفوا قال لك جو تروف لي كيسيون correspondant aux informations du tableau. هنا غنشوفوا لي في الطابلو ونرجعوا للتكست. قال لك هنا شنو هي لا دوري دو فينومين كليماتيك، لا دوري يعني المده ديالها ديال الفينومين كليماتيك. هنا لا دوزيام كيستيون لو رول دو لينيرجي، شنو هو الدور ديال الطاقه دون لو ريشوفمون كليماتيك. هنا هادشي الاسئله غنجبدوهم منين؟ من التكست. هنا درت لكم بي يعني باش تقدني ان راه في لي فراز عندنا ا بي سي دي. اذا بي هي لا ريبونس ديال شنو هو الدور ديال لينيرجي في الريشوفمون كليماتيك. شنو هما لي كونسيكونس، يعني شنو هما النتائج، شنو هما التاثيرات السلبيه. دونك لي كونسيكونس عندنا في لا فراز دي. عندنا كل سؤال طرحه الجواب ديالو، يعني عندنا السؤال ا و بي و سي و دي. يعني الاخر هنا عندنا شنو هو الديفينيسيون ديال الغاز افيت سير. هذا التعريف ديال شنو هو الغازات ديال الاحتباس الحراري كانت هي الاولى في الجمله الاولى كنسولو وكنجاوبوا. يعني داك لا ريبونس ديال داك الشخص اللي كيجاوب هو الجواب اللي غديروه هنا في الطابلو. هنا قال لك جو رابيل لو نون دو كيستيون ا بوزي. قالك شحال من سؤال تطرح عليه، يعني شحال من سؤال كان عندنا ا بي سي دي، كانوا عندنا 4 كيستيون. شنو هو لو تيب دو كيستيون ا بوزي؟ شنو نوع السؤال؟ واش فيرمي ولا اوفيرت؟ فيرمي يعني تتقول له مثلا دابا الخمسه، يقول لك دابا الخمسه. سميتك كريم؟ كريم. اوفيرت يعني كتعطيه السؤال وهو يقدر يجاوبك باي حاجه. واش كيعجبك البحر؟ يعني شنو اللي كيعجبك في البحر كتخليه كيهضر بزاف. هذه هي اوفيرت، يعني هو سولو وكيخليه يهضر اللي قال. دونك لو تيم هنا الكيسيونير هو علاش كيهضر على الريشوفمون كليماتيك. دونك هنا شوفوا قال لك امون تور الدور ديالي جو بريبار افيك مي كاماراد، حتى انا والاصدقاء ديالي غادي نصايب لو كيسيونير ا بوزي او كليماتولوج سعيد العالمي انفيتي. انا غنصايب نعرض على سعيد العالمي كليماتولوج وغادي نطرح عليه مجموعه ديال لي كيسيون بحال هاد لاكتيفيتي اللي شفنا. حتى انا نوجد واحد 4 الاسئله ولا 5 ديال الاسئله اللي نطرحهم على سعيد العالمي اللي غادي يجي عندنا في ليطابليسمون ديالنا. يعني غنشوفوا لي كيسيون اللي ممكن طرحوا عليه وتكون عندهم علاقه باش بالغيشوفمون كليماتيك، بالبيئه، بلي زيفي اتسيتيرا. هنا قالك جو سيمول افيك مي كاماراد لونتروتيان بريفي، نحاول نقلد هاد لونتروتيان اللي ديجا شفتو. شوفوا هنا عطيتكم اكزومبل ديال الاسئله. هذا هو النموذج اللي عطيتكم ديال لي كيسيون اللي ممكن ان نطرح لسعيد العالمي. اولا عندنا قلت له كومون êtes vous devenu climatologue. اول حاجه قلت له كيفاش وليتي كليماتولوج. بي quelles sont les causes du réchauffement climatique، شنو هما الاسباب ديال الريشوفمون كليماتيك. سي quelles sont ses conséquences، شنو هما العواقب ديالهم et ses impacts sur la planète والتاثيرات ديالهم على لا بلانيت. دي comment peut-on arrêter ce phénomène، كيفاش نقدروا نحبسوا هذا لو فينومين هذا، هاد الظاهره هذه. يعني كيفاش نقدروا نحبسوا هاد الظاهره، يعني ملي كتطري سؤال هو يهضر بزاف يقول لي بغا. quels sont les petits gestes écologiques، شنو هما لي جيست اللي خصنا نديروهم ملي كيحافظوا البيئه que les élèves doivent adopter pour lutter contre la pollution، اللي التلاميذ خصهم يديروا باش يحاربوا ضد لا بوليسيون. اذا دابا نشوفوا الصفحه 83 درنا جوج ديال لي زاكتيفيتي ديال اللغه. دابا نشوفوا لي كري. هنا قال لك ريديجي دي ليتر، غنصايبوا رسائل بور انفيتي دي بينيفيسيير باش نعرضوا على
مستفيدين. دونك هنا نشوفوا نقراو السوجي ديالنا ونشوفوا اننا غادي نصايبوا لا لتر اللي كيعطيونا بزاف ديال الاقتراحات. هنا قال لك vous allez inviter plusieurs personnes à assister au débat sur l'environnement. قالك عرفتي على بزاف ديال الناس باش يحضروا اسيستي او ديبا في داك المناقشه اللي غتكون في l'environnement. بارتيسيبون مشاركين، بينيفيسيار مستفيدين، بارو اتسيتيرا. rédiger divers types de correspondance. قالك صايب مختلفين الانواع ديال الرسائل لانفيتاسيون ا ادريسي ا سي بيرسون اللي نصيفطوهم للبيرسون. كل واحد شنو نصيفطوا له بوغ لي انفيتي باش نعرضوا عليهم ا اسيستي يحضروا ا سيت ايفينمون لهذا الحدث. جو شوازي بارمي لي بروبوزيسيون سويفون. قال لك اختار، عطاونا اقتراحات، حنا غنختاروا من بين هاد الاقتراحات وحده اللي نكتبوها ونديروا بها. هنا شنو هما الاقتراحات اللي عطاونا؟ une lettre à adresser aux parents صيفطوا رسالة للآباء، ولا un SMS adressé à mon ami، un mail pour inviter un cousin، un message à partager sur les réseaux sociaux، une lettre. يعني عندنا بزاف د الحاجات نعرضوا بهم، رسالة ولا ميل ولا SMS ولا يعني ميساج، بزاف ديال الحاجات. هنا في الصفحة 84 كيف ما كتشوفوا كاين حتى شي حاجة داير لكم غير النقط، يعني هنا فين غادي تكتبوا. هما عطاونا، حنا ديجا خدمت معكم لا ليتر دانفيتاسيون، درت الانشاء ديالها كيفاش تعلموا تكتبوها. دونك دابا نشوفوا، نعطيكم جوج الانواع. نديروا لا كارت دانفيتاسيون العراضه بلا كارت دانفيتاسيون، وبالميل كيفاش تعلموا تكتبوا لانفيتاسيون بالميل. اما لا ليتر انا ديجا خدمت معكم، نعطيكم نموذج اخر باش ما نبقاوش نعاودوا غير رساله، ومن بعد غادي نعاود معكم فيديو اخر خاص ندير فيه غير كيفاش تكتبوا الرساله. هنا دابا كيف ما كتشوفوا هذا ليكزامبل. اولا كتب سعيد العالمي @gmail.com. شنو هذه؟ انا باش نكتب ميل كنكتب العنوان ديال هذاك اللي غادا نعرض عليه، يعني بحال نمره التليفون الفوق. اوبجي عندي انفيتاسيون كنعرض عليه بونجور فورميل دابيل. هنا دابا كنبدا لو كور ديالي. نو سيرون غافي دو فوز انفيتي، لينا الشرف نعرضوا عليك ا بارتيسيبي او ديبا، تشارك في الديبا كي سورا اورغانيزي اللي غتكون منظمه لو 20 ديسمبر دو سيت اني ا بارتير دو 9h دو ماتان. انا بديت لو كور ديالي. اولا كنبدا بعباره ديال انني كنقول له انا لي شرف انني نعرض عليك، وكنعطيه لوبجي يعني الموضوع تاع هذا. كنزيد نكمل كنقول له سيت ايفينمون، هذا الحدث هذا فيز ا سونسيبيليزي، كيهدف لتوعيه لي زيليف تلاميذ او بروبليم دو ريشوفمون كليماتيك. كنوعيو التلاميذ، يعني كنعطيه انا لوبجي ديال هذا الموضوع. يعني انا غير الميل كنكتب بالزربه، يعني ماشي بحال رساله كنكتب فيها بزاف. غير الميل صافي كنسالي، عطيتو الاساسي صافي. كنقولوا دابا votre présence compte énormément pour nous، ان الحضور ديالك مهم بالنسبه لينا. وكنعطيه لادريس، فوالا لادريس ميل كنعطيه لادريس اللي غيجاوبني فيها، حيت انا صيفط له في الميل. دونك هو خصو يجاوبني في لادريس واش غيجي ولا لا. صافي وكندير بيان كورديالمون فورميل دو بوليتيس، كنسالي يعني فواحد العباره ديال هادي بحال اللي كتكون في اميكال ا بيانتو ا بلوس او ريفوار. وكندير سيناتور ولا كندير الديستيناتور اللي كيكتب الرساله، اللي هو اخر حاجه هو ريبريزونطون، اللي هو انا من ممثل من نادي البيئه. صافي هذا هو الميل اكزومبل اللي عطيتكم. دونك دابا نشوفوا الصفحه 85 عاوتاني عندنا اننا نصايبوا حتى حنا عاوتاني شي حاجه عندها علاقه بالانفيتاسيون. شوفوا بعدا شنو كاين هنا. قال لك rédiger les invitations à adresser aux différents participants au débat. دونك هنا قال لك avec mes camarades، مع الاصدقاء ديالي je rédige les invitations à adresser، نصايب les invitations نوجههم aux différents participants du débat. je réalise avec les membres de mon groupe l'une des tâches suivantes. نصايب وحده من هاد لي طاش. عطاونا اقتراحات وانا نازل وحده من هاد لي طاش. شوفوا une carte d'invitation. قال لك واش نصايب carte d'invitation aux différents participants. je remplis la carte d'invitation. اللي كانت على البيئه خصك ترسم شي حاجه عندها علاقه ببيئه، كره ارضيه، شجره، مهم شي حاجه ديال الطبيعه، وتعرض عليه غير بلا كارت دانفيتاسيون. العرضه غادي تكون غير بلا كارت، يعني هي الكارت. مثلا كان عرس كيديروا عروسه وعريس، صويره والعراضه السلام، ماشي السلام وانما كتقولوا واحد العباره ديال هكا انني انت مرحبا بك، يعني سيغون غافي دو فوز انفيتي ولا نو افون لو بليزير دو فو، يعني واحد العباره. هنا شوفوا عندنا سي اون لتر، دي اون لتر ادريسي، اون لتر كونفونسيونيل، ميل، الميل درناه والرساله درناها. دونك لا كارت مازال ما عطيتكمش كيفاش تخدموا لا كارت دانفيتاسيون. نعطيكم اكزومبل الا بغيتو تعرضوا، الا قال لكم صيبوا لي لا كارت ورسموا، نعطيكم اكزومبل. دونك هنا هذه هي لانفيتاسيون اللي عطيتكم، يعني لا كارت هذه هي الكارت ديال لانفيتاسيون. شوفوا الاول درت لكم اطار. هنا لو كلوب دونفيرونمون، يعني داك الشخص اللي كيعرض كيكتب سميتو هو الاول، كيقول لك لو كلوب دو لونفيرونمون دو نوتر كوليج
فوز انفيت كيعرض عليك ان ديبا، كنعطيوه شنو هو السوجي ديال العراضه، يعني شنو علاش يتعرض سور كيستيون دو لونفيرونمون، على مساله ديال لونفيرونمون. هنا كنديرو تيم موضوع، يعني شنو هو الموضوع ديال العراضه. هذا جاتو في لاكارت بالزربه نكتب الموضوع هو لو ريشوفمون كليماتيك ولا عرس ولا هذه، على حسب انت شنو كاين عندك. لو ليو شوفوا تحت منها لو ليو المكان، كتعطيه المكان. يعني في الكارطه كنعطيو غير الضروري شنو هو موضوع العراضه، شكون اللي عارض. لو ليو هو لا سال دي كونفيرونس دو كوليج. لو طون معاياش كتعطي لو 22 افريل، يعني كتعطي الوقت، كتعطي الساعه ابارتير دو 15 يعني سويي او رونديفو في الاخر. صافي في الاخر كدير عباره ديال سويي او رونديفو، يعني كونوا في الموعد.